محبين نادي بيراميدز. ايه ده، انت انا واخد 100 زياده. امم هو ده واخد سلطات زياده، ده باين عليه. شويه تشجيع من جمهور الاهلي على شويه تشجيع من جمهور الزمالك، وهي ماشيه. بص بص بقى، بص العيال دي خاطفينها. بص انا عايز اقف هنا بقى لحظه، عايز اقف هنا بالذات لحظه. بص هتلاقي في واحد لابس جاكيت احمر، تمام، جايب شعره على جنب كده، فاهم، تحسه كده ايه. امم تعالى بقى اللي تحت منه على طول لابس جاكيت ازرق، هو ماسك حاجه في ايده وانا مش عارف هي ايه بصراحه. بصراحه يعني مش عارف ايه ده، انا مش عارف يعني، ما علينا. تعالى بقى اللي جنب منه على طول لابس اسود، ده منبهر باللي بيحصل، مالناش دعوه بيه. تعالى اللي جنب منه اللي لابس الاي دي بقى، ده عامل كده، فاهم، ده بيفكر يا ترى ايه، اجنحه ولا صدور ولا هيضحكوا علينا ولا ايه.